المزيد عضو المجلس الوطني للنقابة الديمقراطية للعدل. حين زيارة السيد وزير العدل إلى مدينة أكادير اجتمع مع مجموعة من الموظفين أعضاء اللجان الثنائية متساوية الأعضاء، وكان من بين المداخلات مداخلة إحدى الأخوات التي أشارت إلى الظلم والحيف التي يتعرض له العنصر النسوي داخل محكمة الاستئناف بأكادير، وأعطت تقريرا مفصلا إلى السيد المدير الموارد البشرية بأمر من السيد وزير العدل، وأمر حين هذا السيد وزير العدل بفتح تحقيق في هذا الموضوع. هذا الموضوع كان موضوع وقع في شهر شتنبر 2012، وننتظر إلى حدود الساعة مآل التحقيق الذي أمر به السيد وزير العدل في مداخلة الأخت خديجة الضبط اللي هي مناضلة معنا. نتأسف عدم حضورها لأن عندها طارئ واضطرت أنها تلتحق يعني. دونك هذا من بين النماذج اللي حقيقية. هذه الأخت في الوقت اللي كنا كننتظروا أن السيد رئيس المصلحة أنه يتجاوب مع مطالبها كموظفة داخل المحكمة، نفاجأ بسيل من الاستفسارات وسيل من التضييق عليها كموظفة داخل محكمة الاستئناف. إذا من بين الأمور الأساسية اللي كنطالبوا بها كذلك هي شنو هو مآل التحقيق اللي أمر به السيد وزير العدل على مستوى محكمة الاستئناف، وتحديدا في هذه الحادثة ديالكم الاعتصام الإنذاري اللي قرر المكتب المحلي للنقابة الديمقراطية على مستوى أكادير. بالنسبة لنا هذا الاعتصام كيدخل في سلسلة ديال نضالات النقابة الديمقراطية للعدل اللي كتعرف تطورات خطيرة على مستوى القطاع، منها الهجمة اللي العنوان ديالها هو السيد وزير العدل من جهة، بالإضافة لبعض الهجمات على مستوى بعض الجهات وعلى مستوى بعض المحاكم. نعتبر على أنه الاعتصام ديالنا ضد السيد رئيس مصلحة كتاب الضبط بمحكمة الاستئناف هو اعتصام كيبرر مجموعة من الاعتبارات. أولا الاعتبار ديال عدم احترامه للنقابة الديمقراطية للعدل حينما يتجاهلها في الحوار، حينما يتجاهل مطالب النقابة الديمقراطية للعدل، وحينما يتجاهل النقابة الديمقراطية للعدل كقوة تشاركية وقوة اقتراحية من أجل السير العادي ديال المرفق العام اللي هو محكمة الاستئناف بأكادير. نعتبر أنفسنا وذواتنا داخل النقابة الديمقراطية للعدل أننا ذوات تساهم دائما في سير المرفق العام. نعتبر ذواتنا أننا عندنا مجموعة ديال الاقتراحات اللي كنقترحوها على مستوى السير العام ديال المرفق العام اللي هو المحكمة، بالإضافة لأن السيد رئيس المصلحة تجاوز مسؤولياته كمسؤول حينما يصبح مسؤولا غير عادل، وحينما يصبح مسؤول فوق جميع المسؤولين. نحن نجد على أنه السيد الرئيس الأول لمحكمة الاستئناف يتفهم كل مطالبنا ويتفهم ملفنا المطلبي، ونصطدم برئيس مصلحة يتجاهل كل ملفنا المطلبي. بالإضافة أن السيد رئيس المصلحة لا يوازي بين الموظفين والموظفات، يساهم في التفرقة ما بين الموظفين والموظفات، بالإضافة أنه يساهم في التفرقة في النوع وفي الجنس. هذا بالإضافة لأن السيد رئيس المصلحة يفرق ما بين نقابتين، نقابة الديمقراطية للعدل ونقابة السيد وزير العدل اللي هي الجامعة الوطنية. ونعتبر على أنه المعركة على أن ممارسات ديالو هي ممارسات للعنوان ديالها هو النقابة الديمقراطية للعدل حينما يقزم دورنا كنقابة من جهة، وحينما يمارس الضغط على مناضلينا ومناضلاتنا بسيل من الاستفسارات الواهية التي لا تخضع إلى القانون. بالإضافة أن عملية التنقيط السنوي ديال الموظفين والموظفات لم تخضع إلى معايير الكفاءة، بل خضعت إلى المعيار ديال الانتقام من موظفينا وموظفاتنا، والانتقام تحديدا من مناضلينا ومناضلاتنا. نعتبر على أن هذا سلوك يجب ليس فقط الاعتصام عليه، بل يجب توقيف هذا النوع من السلوكات. وفي هذا الإطار هذا كتجي نضالاتنا ضد رئيس مصلحة سميتو كتاب الضبط برئاسة محكمة سميتو الاستئناف. إذن العنوان العريض للاعتصام هو محاولات السيد رئيس المصلحة الغير المسؤولة لتقزيم دور النقابة للعدل وخلق البلبلة والتشكيك
تشكيك الموظفات والموظفين في نضالاتهم والتشكيك في دور النقابة الديمقراطية للعدل، اللي هي نقابة مناضلة ونقابة مسؤولة من أجل مصلحة الموظفين والموظفات من جهة، ومن أجل مصلحة العدالة عموما داخل قطاع وزارة العدل. نقابة العدل كان تعوض بالفيدرال الشغل. الوقفة اليوم كتجي في واحد السياق ديال التضييق على الحريات النقابية وعلى الموظفين ديال شركات العدل، وهذا كيجي في واحد السياق عام اللي هو تضييق على الحريات النقابية على المستوى المركزي من طرف وزير العدل والحريات، اللي هو لحد الآن كيقاطع النقابة الأكثر تمثيلية لأي حوار. وحنا كفرع اكاديميز كندوب بهذا التصرف هذا، كنطالبوا فتح نقاش مسؤول وجاد مع وزارة العدل باش المحاكم يخرج بهذا النفق المسدود اللي وصلنا ليه، واش يكون شي فصائل كنقولوا فصائل العام. كنأكد بان المطالب ديالنا حنا مهنيه لا علاقه بالمسائل الماديه. كنقولوها حنا كنطلبوا كرامه الموظف، تحسين الموظف، اخذ كرامته في علاقته مع المسؤولين القضائيين والاداريين. في الاستئناف اخواني في اكادير مضرين كثير تصرفات لا مسؤوله ديال رئاسه مصلحه الضبط اللي كيعانيوا كانتقام اليوم في التنقيط ديالهم في مجموعه في توزيع الاشغال واللاعبين بالموظفون. وحنا راه في هذه الساحه معتصم مع تضامن مع الاخوان في اكادير الى حتى يترفع الحيف هذا على كتاب الضبط. وتحيه لكم. وكان بخصوص محكمة الاستئناف بالخصوص تصرفات السيد رئيس مصلحة كتاب الضبط بخصوص بعض الممارسات مع الموظفين في السير العادي للمحكمة، على اساس ان كاين واحد التمييز ما بين الموظفين، كاين على اعتبارات واش نقابيه ولا اعتبارات شخصيه او شيء من القبيل، او مما كيأثر على السير العادي ديال المرفق ديال محكمة الاستئناف هذا. وكان بلاغ سابق ديال المكتب المحلي شار فيه مجموعه من النقاط في هذا الاطار، وكان لقاء مع السيد الرئيس الاول مشكور رئيس الاول لمحكمة الاستئناف، وشرحنا ليه جميع الممارسات وهالظروف اللي كيعيشوها موظفينا وموظفات محكمة الاستئناف، الظروف اللي يعني استعصي معها مثلا ان الموظف يؤدي ديك الخدمه ديالو، ان المرفق العام يمشي بالصوره اللي كان كيمشي كما قبل، ان ذاك التآخي والتضامن والتآزر اللي كاين اصلا بين الموظفين اللي خاص يكون ما بقاش كاين. هذا يعني هذا اساسا مع الممارسات الاساسا اللي كاينه لا اداريه ولا يعني المستفزه ديال السيد رئيس مصلحه الضبط. مثلا استفسارات، واحد تعطل مثلا ربع ساعه 20 دقيقه استفسار كاين ليه مثلا واحد الاخت كانت مثلا مؤخرا كانت مريضه مثلا عندها العنق ديالها مثلا ما كاع تحرك، هذا كيقول لها الانتاج، جابته شهاده طبيه كيطالبها بالانتاج. بحالاش واحد مثلا معاق وبغيتي تبين الانتاج وعارف الظروف الصحيه، كاين مجموعه، كان مثلا واحد الاخت بخصوص مثلا في التنقيط مثلا اللي تعطى لها مثلا التنقيط ديال 15 كانت في اعتبارات شخصيه اكثر ما هي اداريه وما هي الانتاج، يعني لان اصلا في التنقيط ديال الموظفين هي تخضع المرسوم كاين الوظيفه العموميه اللي تعدل اساسا فيه مجموعه بعض المعايير ديال الكفاءه، المعايير ديال الكفاءه، الهندام، بعض المعايير الاساسيه هي اللي كتنقط على الانسان، وهذه المعايير لم تحترم وما احترمهاش السيد رئيس مصلحه بالضبط اثناء تنقيطه. كاين اعتبارات شخصيه، اعتبارات اخرى اللي يعرفها رئيس مصلحه بالضبط هي اللي تحكمت في هذا الاطار. وانتم تظنوا بانه كاين شي جهه وراء رئيس كتاب الضبط؟ احنا ما كنعرفوش، احنا ما عارفينش الخبايا ديالو واش كاين الجهه ولا هذاك. هو اصلا حنا كنقولوا على اساس انه كاين هناك تمييز ما بين الموظفين، تمييز واش على اساس انه نقابي ولا على اساس سياسي او على اساس من هذا القبيل ما عرفش الاساس، هو على اساس انه ما يلاحظ ان هناك تمييز. موظف واحد كيدخل مثلا مع سعود ولا مع غير 4 ساعات تعطل، واحد ما كيتعطل حتى ل 11، واحد ديال هذاك غير 4 ساعات كيجي استفسار وديال 11 ما يجيش استفسارات النقابيه على الخصوص. لا كاين نقابي، كاين على تمييز نقابي، كاين تمييز نقابي على غير مثلا ما يوقع مثلا بحال عندنا النيابه العامه المحكمه الابتدائيه، كيف يعقل ان مناضله وحده عضوه المكتب المحلي باكادير كتجيب نقطه ديال 19 في حين ان السنوات الفارطه هي عندها الانتاج وهما شهدوا لها بكفاءتها ويعني ومثابرتها ويعني في كل شيء في عملها وكل شيء شد 20 الا هي ما تشد 20. هذا الاعتبار نقابي. الا كان سيد رئيس مصلحه يقول لك لا حتى راك تبغي تعطيك 20 وتعطي واحد هذاك 19، هذا ماشي النيابه العامه ديال الابتدائيه. النيابه العامه يعني هنا
يعني ان حاليا انا المرفق العام ما بقاش كيتسير وفق الضوابط والقوانين الاداريه المعمول بها هذاك، والله كيتصرف بحوايج اخرين. واش يعني سميتو واش الاعتبارات اللي كنت كتنتمي لهذه النقابه، والله هذه النقابه ارى نعطيك سميتو نقدت لك بهذه الطريقه، هل لي حق ولا رئيس مصلحتك بالضبط واش عطيها النقطه على اساس لان التنقيط كيتعطى في شهر 10 ضرب منه بعدا في الكراد شهر 10 وهي انتقلت اصلا، ولا اللي تعطى لها واش هل يعقل ان موظفه رئيسه قسم الطعن بالنقد انت معينها رئيسه قسم كتعطيها 15؟ كيف يعني المعيار ديال التعيين كرئيسة قسم؟ واش معيار ديال الكفاءة، معيار ديال العلمية، معيار ديال اش؟ باش عينتها رئيسة قسم كتنقط لها ب 15 مع انها كاين الخدمة ديالها. يعني كان هنا ملي كنقيموا العمل ديال القسم كاين انتاج، كاين العمل، كاين مجموعة من الحوايج. راجي حمد كاتب الاقليمي للفيدرال الشغل على مستوى ولايه اكادير. كيجي الحضور ديالنا اليوم لمساندة الاخوان ديالنا في المكتب النقابي بداخل محكمة الاستئناف. حق هذه معركة ديال الكرامة. هذه المعركة الان اللي واخدين الاخوان ديالنا على الصعيد الوطني في اطار استرجاع الحقوق ديالهم وكرامتهم اولا. فلمسنا في الاخير انه اصبحت نقابتنا كتعرض النقابه الديمقراطيه للعدل للمضايقات والتهميش وواحد النوع ديال الهروب ديال الوزاره المسؤوله في حوار جدي ومسؤول. حنا كنشهدوا وزير العدل كيحلف على النقابه ودخلنا في ممارسات اللي بحقها بعيده على اجراءات الدوله وعلى المسؤوليه اللي خص تحملها الدوله ووزاره العدل بشخص وزير العدل. بالتالي هذه الوقفه اليوم كتجي في اطار واحد الوقفه انذاريه كذلك المسؤول على كتابه الضبط على مستوى محكمه الاستئناف اللي سلك واحد الممارسات اللي كنعتبروها في الفيدراليه الديمقراطيه الشغل سلوكات تنم عن استهداف النقابه ديالنا. وبالتالي كنجيو اليوم باش نرفعوا صوتنا عاليا ونقولوا كفى من هذه الممارسات، كفى من هذه السلوكات، على الجميع انه يتحمل مسؤوليته فيما يقع في وزاره العدل. شكرا.